يهدي من خلق ما يشاء إن الله على كل شيء قدير لا يحتاج إلى أن يسلم رحمته ولا ممسك لها وما يمسك فلا مرسل من بعده وهو العزيز الحكيم وهو العزيز الحكيم هل يعبد وهو العزيز الحكيم ما يحتاج إلى رحمته ولا ممسك وما يمسك فلا مرسل من بعده وهو العزيز يا أيها الناس اذكروا نعمة الله عليكم هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء إلى الأرض هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء إلى الأرض لا إله إلا الله نعبد وقول وإن كذبوك فقد كذبت رسل من قبلك وإن كذبوك فقد كذبت رسل من قبلك الله عاقبة الأمور يا أيها الناس وإلى الله ترجعون يا أيها الناس إن أردت لكم ولا تكونكم العجاب ولا يغرنكم بالله الغرور إن الشيطان لكم عدو فاتخذوا عدوا إنما يدعو ليكون من أصحاب السعير إنما يدعو ليكون من أصحاب السعير إنما يدعو البال يكون من أصحاب السعير أن يركبوا لهم عذاب شديد والذين عملوا من الصالحات مغفرة وأجر كبير أفما زين سوء أعمال فرعوا عذاب إن الله يضل من يشاء ويهدي من يشاء ولا تذهب نفسك عليك أطراف إن الله عليم بما يصنعون إن الله عليم بما يصنعون وما كان هذا القرآن إن الله عليم بما يصنعون والله الذي أنزل الرياح فتثير سحابا فسقناه إلى بلد ميت فأحيينا بالأرض بعد موتها كذلك نشر ما كان يجعل لله الاتباع إليه يصعد الكاملين والطيب والعمل الصالح يرفع والذين يمكرون الناس يسجدون ومكر أولئك يعبدون والله خلق من أتراب ثم ما جاء ما تعمل من أنثى ولا تضع إلا بعلمه وما يعمر من معمر ولا يقتل من عمره إلا بإذنه إن ذلك وما يستوي البحران هذا